السلام سلام، معكم مروان بشار. فيديو جديد. هذا الفيديو غادي يكون من playlist كما عودتكم ديال اي حاجة قانونية او لا اي تطبيق مغربي كنحتاجوه في اي مرفقات قانونية ديالنا، غادي نشرحوه ان شاء الله. هذا التطبيق اللي عندنا اليوم اللي طرحته المديرية العامة للامن الوطني، واللي هو تطبيق Mon ID او لا هويتي الرقميه. هذا التطبيق عوض ما تبقى كتهز معاك la carte nationale ديما باش تخدم بها في les sites international ولا في ال national، هذا التطبيق غادي يغنيك على كل شيء. يعني يكفي انك كدير المصادقة النهار الاول بالبطاقه الوطنية ديالك فيه، ما كتوليش تخدمها مرة اخرى. علاش؟ لانك صافي كتكون digitalisيتيها في l'application ديالك في التليفون ديالك. خصك تاكتيفي ال NFC بعدا هي الاولى في التليفون. الا ما عندكش ال NFC في التليفون، بلا ما تخدم في هاد l'application، لان ما تفيدك بوالو. من بعد كتيليشارجيها من App Store ولا Play Store. Voilà، اول حاجة نتوما ما تعطيكمش هادشي، غادي تعطيكم دليل التشغيل، لان انا déjà خدمت بها. Voilà، كما كتشوفوا هذا هو دليل التشغيل. كيقولوا لكم دليل التشغيل، حط البطاقة الوطنية ديالك في صوره متحركة. كيقولوا لك هنايا اختيار رمز PIN، وهنا كيقولوا لكم ربط بطاقة الهاتف ديالكم، هنا الاتصال بمواقع الشركة كدير فهمت. هنا كما كتشوفوا كيقولوا لكم اول حاجة خصكم تدخلوا ديك ال CAN. ال CAN هو اللي كيكون في البطاقة الوطنية الجديدة، كيكون في اليمين، كيكون مكتوب عوج، كيكون تقريبا كيتكون من 6 ديال الارقام. هنا كيقولوا لكم قراءة البطاقة الوطنية عبر ال NFC، خاصية التعرف على الوجه. غنشرح لكم هاد les étapes لان ما يمكنش انا ندوزهم الاخوان، بحيث انني déjà دوزتهم. الا دوزتهم غادي نلقى مشكل في l'application. ال CAN كما قلت لكم كتكتبوه يدويا. القراءة البطاقة كتحطوها juste انكم تحطوها على التليفون ديالكم كيتقرا automatiquement. خاصية التعرف على الوجه هذه ما يمكنش دوزوها بسرعة عالية، لان كيعطيوكم واحد الخط كيقول لكم بقاو تلعبوا بوجهكم معاه حتى توصلوا لواحد المنطقة، يعني ضروري خصك تكون انت مول البطاقة. من بعد كتسنى واحد تقريبا même pas واحد 15 دقيقة، كيوصلكم واحد الكود كتفعلوا به يعني التطبيق ديالكم. من بعد كيقولوا لكم اختاروا كود اللي تعقلوا عليه تبقاو دوزوا به هاد les opérations. كتختاروا الكود وهاد التطبيق واجد عندكم. كنديروا التجاهل. مثلا المواقع اللي ممكن انكم تستعملوا فيها هاد التطبيق هذا، واللي هي المواقع البنكية الجديدة اللي ولات ممكن انك تحل حساب à distance، مثلا بحال ال BMCE. احتاجيت فيها هاد التطبيق هذا اللي غناني على انني نكتب المعلومات يدويا فقط. كتعطيه ال droit يدخل، صافي كياخذ المعلومات كاملة من l'application Mon ID واللي هي هويتي الرقمية، وكيستعمل بديك المعلومات كيعطيهم لك، كيقول لك واش صحاحين، يعني باش كتولي حتى الصورة ديال البطاقة الوطنية كيجبدها لكم الاخوان. يعني ما تحتاجوش انكم ترفعوا صوره للبنكه، كيعطيهم صوره البطاقة الوطنية ال originale اللي دفعتي لهم نهار بغيتي تصوب la carte nationale. غادي ينفعكم الا بغيتو تاخذوا سجل عدلي الاخوان من l'application ديال المحاكم، يعني ممكن انكم تخدموا بها. ولا كان شي site كيطلب معلومات الهوية ديالكم، مثلا بحال شي بنك يعني virtuel Wise ولا شي site اخر، عوض ما تبقاو يعني كتسكانيو في la carte، ممكن انكم ديروا يعني هذا ال plan هذا ديال مسح رمز الاستجابة يعني السريعة. Voilà، كما كتشوفوا كيعطيكم تسكانيو واحد الكود، وداك الكود هو اللي كيدخل المعلومات كاملين ديال البطاقة الوطنية ديالك في الموقع. يعني التطبيق الصراحة انا بعدا نفعني. بزاف منكم يكون عارفو، بزاف ما يكونش عارفو، ولكن المزايا ديالو الاخوان راها خطيرة خطيرة بزاف. هنا تحديث الملف الشخصي الاخوان، هنا بغيتو تغيروا البريد الالكتروني. البريد الالكتروني فاش كينفع اولا رقم الهاتف، في حاله ما شي واحد خدم ب la carte nationale ديالكم في شي site، كيوصل لكم ايميل كيقول لكم باللي راكم la carte nationale ديالكم تستعملات في واحد ال site. هذه الاولى. ثاني حاجة ديما كينبهكم الا كان شي جديد، يعني شي مشكل طرا كيوقع لكم كيعطيوه لكم. تغيير كلمة السر الخاصة بكم، هذه يعني ما تفيدكم بوالو، لحقاش الكود نتوما النهار الاول كتدخلوه ما كتوليوش تستعملوه. وعندكم ديروا مسح ذاكره التخزين المؤقت، ما تقيسوهاش، وهاد الغاء ربط الهاتف ما تقيسوهاش، لان هادو هما جوج، هادو هما spécial في l'application. هنا خلاص، يعني ملي كتبان على هاد الايقونه ما كتلقاو والو. هنا الا بغيتو تزيدوا بطاقة اخرى مثلا ديال الاب ديالكم ولا الاخ ديالكم حتى هو digitalisيو لهم les cartes ديالهم في التليفون ديالكم، كديروا اربط هذا الهاتف بهوية رقمية اخرى، كيتزادوا لكم يعني الهويات قد ما زدتوا الهويات قد ما كيتزاد يعني في l'application البطاقات. يعني كتولي مثلا عندك ديالك، ديال الاخت ديالك، ديال الاخ ديالك، كلشي في l'application. يعني الا بغيتي انت تقاد لهم كلشي تقدر تقاد لهم غير من التليفون. هذه هي l'application، يعني ساهله ما فيها صراحة حتى شي تعقيدات كما كتشوفوا. يعني الا كان عندكم شي مشكل كتبان لكم بحاجة الى مساعدة. وهنا كيدخلوكم ال site، تقدروا انكم تلقاو الاسئلة والاجوبه ديالكم كاملين اللي بغيتو، هنا غادي تلقاو عليها يعني جواب، راهم حاطين جميع الاسئلة والاجوبه. بصراحة تطبيق خرافي دارته المديرية العامة للامن الوطني، يعني تطبيق. يعني متماشي مع التكنولوجيا، وحتى البطاقة الوطنية الجديدة غادية مع التكنولوجيا. ما كنتش كنتوقع انا نهار خديت هذه البطاقة الوطنية الجديده، والله العظيم ما كنت كنتوقع اننا نوصلوا نخدموا بها، نوليو ما نحتاجوش ندخلوا les données بيدينا، ما نحتاجوش كاع يعني اننا نكتبوا شي حاجه، فقط اننا نسكانيو يعني بال NFC كلشي كيدخل. بصراحة حنا غاديين كنافسوا يعني مع الدول الغربيه، راه عندنا تقريبا نفس المميزات في البطاقات ديالنا دابا، حتى هما عندهم هادشي، حتى حنا ولا عندنا هادشي، وقريب غادي يوليو بزاف ديال الحوايج. الاخوان، حتى لنا غادي نكونوا سالينا هذا الفيديو ديالنا. عجبك الفيديو واستفدتي، ما تنساش دير like الفيديو و subscribe القناه، ونتلاقاو فيديو جديد مع شرح جديد. كان معكم مروان بشار.